السلام عليكم، نتمنى تكونوا كامل لاباس وصحتكم لاباس. وصفة اليوم وصفة سهلة وسريعة بمكونات جد بسيطة. حلوى باردة بدون الفرن، يعني حلوى شابة بزاف. كما تشوفوا قدمتها في العلبة تاع هدايا، ممكن تقدموها كهدايا. كما قلت لكم هذا الحلوى سهلة بزاف. هادو هما المقادير اللي نحتاجو فيها. المكون الأساسي تاع هذه الوصفة هي البسكويت. والبسكوي عندي هنايا المكسرات. كان عندي لوز وقرقع مطحون كانوا باقيين لي، استعملتهم في هذه الوصفه. وهنايا عندي المربى تاع المشمش. نقدر هذاك البسكويت تاعي نطحنه في الروبو، نطحنه شويه رطب. اللي ما عندهش الروبو ينجم يكسره غير بالفراغ. هذا هو البسكوي بعد ما كنت طحنته. كيما راكم تشوفوا يجيكم شويه رطب. سمحوا لي على لافا شويه، راني مريضه. نخلط دروك البسكوي تاعي مع المكسرات، اللوز والقرقع. وانتم لما كانش عندكم اللوز والقرقع يعني مكسرات كيما هكا، تنجموا تستعملوا غير الكاوكاو تاني يجيكم مليح. نخلطوا كامل المكونات الجافة مع بعض هكا باش يولينا خليط متجانس. من بعد نلموهم بالكونفيتور. انتوما ماشي شرط تلموهم بالكونفيتور. انايا قررت نستعمل الكونفيتور في بلاصه نيسلي ولا عسل باش ما يجينيش حلو بزاف الحشوه تاعي. ثم تنجموا ديروا يا كونفيتور الشيكولا، العسل ولا النيسلي، يعني هادو هما الاختيارات اللي عندكم. تنجموا تلموا بهم الحشوه تاعكم. انا استعملت المربى تاع المشمش، وانتم تقدروا تستعملوا كيما قلت لكم اي مكون ولا مربى من نوع اخر. انا هنا استعملت واحد النصف علبه هكا تاع المربى. نخلطوهم مليح حتى تولي عندنا عجينه متماسكه. نقدروا نكوروهم، يعني نستعملوا هذه العجينه كويرات هكا. لازم تكون ملمومه هذيك العجينه مليح باش نطيقوا نكوروهم. كيما تشوفوا مخلطوهم غايه حتى يتجانسوا كامل مع بعض وتولي عندنا عجينه متماسكه. بعد ما تكوروهم الكريات تاعكم، من الاحسن تخلوهم واحد الخمس دقائق هكا في الكونجيلاتور يقضبوا رواحهم شويه. انا يا نسيت دخلتهم، يعني خدمت بيهم ديريكت. بصح نتوما من الاحسن اللي كان عندكم الوقت ديروهم 5 دقائق هكا في الكونجيلاتور يقضبوا رواحهم، ومن بعد غلفوهم بالشيكولا. كيما تشوفوا الحبات اللي خدمتهم كانوا شويه متوسطين، ماشي كبار كبار ومشي صغار. وانتوما وما بغيتوا يعني تنجموا تصغروا الحجم على هكا، ولا ديروهم كيما درتهم انايا. الا كان عندكم ميزان من الاحسن تانيك تستعملوا ميزان هكا باش تجيكم كاع حبات قياس واحد. انا ما عنديش ميزان، درتهم هكا بالعين. هنايا درت الشيكولا بيضة، يعني زوقتها 3 اشكال، يعني تزيين درتو 3 مرات، ما 3 اشكال مختلفين يعني. هنا شيكولا بيضة كما تعرفوا دخلني الحشو راه الشيكولا، عفوا راه بالكاكاو كيما حنا نقولوا بالشيكولا. سما لازم تغلفوها مليح باش هذيك البيوضي الشيكولا تدرق لكم. تغلفوها هكا بالبيض. يعني الا كان عندكم الوقت، انا ما كانش عندي الوقت، درتهم هكا وديريكتومون الطبقه الاولى غير نشفت. يعني نتوما تقدروا تغلفوهم مرتين، تخلوهم تنشف الطبقه الاولى تاع الشيكولا، من بعد تزيدوا لهم الطبقه الثانيه بعد ما تنشف مليح، تعاودوا تغلفوهم من جديد. انا زوقتهم حبه لوز هكا من الفوق، بعد غادي خليها تنشف، ومن بعد غادي نزينها بخطوط تاع الشيكولا. هنا استعملت الشيكولا السوداء، كانت عندي تاع الحليب وشويه، يعني شويه نص تاع حليب ونص الشوكولا الداكنه. يعني نتوما استعملوا اي شوكولا راكم باغيينها ولا تفضلوها نتوما. غمسوها هكا مليح في الشيكولا، نغطوها. نستعملوا فرشيطه باش نقطعوا الحبات تاعنا تاع الشيكولا. سمحوا لي لما كنتوش تشوفوا مليح، باسكو هنا كنت نصور 2 مرات. يعني كنت نصور فيديو باش نديره في الانستغرام، وفيديو او ميم طون نحطه في اليوتيوب. ان شاء الله برك الطريقه تكون واضحه عندكم. كيما راكم تشوفوا هنايا الاشكال اللي زينتهم. غادي نزيدو شكل واحد اخر اللي هو الثالث. هنا كيما قلت لكم هذيك البيضه درتهم بالخطوط
خطو تاع الشيكولا كيما هكا. وهذيك الاولى الزوجه النوع الثاني اللي درت عليه فستق حلب، يعني درته بيستاش من الفوق. وانتوما يعني التزيين يبقى لكم اختياري. هنا النوع الثالث درت الكاوكاو، كنت حمصتها شويه في المقله، يعني كذبت كمشه صغيره برك، حمصتها في المقله ومن بعد طحنته كيما هكا، يكون شويه مدشش، يعني ما يكونش رطب، يكون هكا شويه خشين، ونخلطها مع الشيكولا. هنا الشيكولا كانت جاتني شويه ثقيله، على هذيك زدت لها شويه زيت، واحد جوج مغارف كبار تاع زيت هكا، خففت لي. ومام الزيت يعطيكم لمعه للشيكولا تاعكم، يعني ماذا بكم تستعملوا الزيت. مام انا الشيكولا البيضاء اللي ذوبتها من قبل درت معها هكا شويه زيت، خاش جاتني شويه ثقيله، النوعيه تاعها ماشي شابه بزاف، جاتني شويه ثقيله، زدت لهم جوج مغارف تاع زيت. هادو هما كانوا الاشكال اللي درتهم معاكم. انا قدمتها في العلبه تاع هدايا من صنعي انا، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. هذه الوصفه يعني تقدروا تقدموها كهديه لامهاتكم ولا احبابكم، يعني ما راهيش من قيمه الامهات، لكن حيه هكا بسيطه تكون شابه، يعني حتى ولو كلمه طيبه تفرح خاطر الانسان، خصوصا الام. هنايا قدمتها لكم في الصحن باش تكون واضحه اكثر. كما تشوفوا هادو هما 3 انواع اللي زينتهم، ان شاء الله يكون طريقه التزيين عجبتكم. غادي نقسم معاكم حبه من هذه البيضه، وحبه من هذيك تاع الشيكولا اللي درتها كاوكاو مدشش فيها. يعني كان هي حلوه بسيطه، لكن تبان يعني حلوه راقيه، وتزيين تاعها كان يعني حاجه بسيطه وخفيف. غادي نقسم معاكم هاد الحبه كما تشوفوا. شوفوا كيفاه تجي من الداخل، يعني هي من برا بيضة، ومن الداخل كي تحلوها تلقاوها هكا سوداء. تزيين راقي بسيط. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفة اليوم. واذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخلوا لي جيم وكومنتير، وتنساوش تانيك تشاركوا هذه الوصفة مع اصدقائكم واحبابكم. ولا جربتوا الوصفة نتمنى ترسلوا لي تطبيقاتكم هكا باش نشاركها عندي في ستوري في الانستغرام. راني دايما نخلي لكم صفحتي على صفحتي تاع الانستغرام في صندوق الوصف. اللي مشي مشترك في القناة نتمنى منكم تشتركوا في القناة هكا باش تشجعوني وتعمل فائدة ان شاء الله، وانتم تستفادوا وغيركم يستفاد ان شاء الله. وهذه هي، نتمنى وصفة اليوم تكون نالت اعجابكم. راهي وصفة بسيطة جدا، اي واحد قادر يديرها. نخليكم مع هذا المنظر الجميل، نتلاقاو في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.